في إطار الاحتفاء بالبطولة الوطنية المدرسية لكرة السلة التي تحتضنها للإناث التي تحتضنها جهة كلميم وادنون، نرحب بجميع الوفود المشاركة في هذه التظاهرة الرياضية الكبرى، ونتمنى لهم مقاما سعيدا بجهة كلميم وادنون بتنوعاتها الثقافية والتراثية التي تعرف عليها المشاركات والمشاركون. مرة أخرى أهلا وسهلا بكم في جهة كلميم وادنون. ونتمنى أن الحضور اللي شرفنا واللي جاونا من كامل الأقاليم والجهات يعجبهم الاستقبال، وحنا جد فخورين عنهم جاوا عنا. شكرا. أولا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أولا كان الدور ديالي أنني نقدم، حنا من اللجنة المنظمة، الدور ديالي كان أنني نقدم الشاي الصحراوي للوفود اللي جاو عندنا. الحمد لله كان كل شيء رائع الحمد لله، وكنتمنى من النساء الفتيات أنهم يعجبهم هذا الاستقبال اللي درناه، وشكرا. السلام عليكم. كنت شكر بزاف. نتمنى نيني الحسن الظنون. كنت شكر في الاستقبال هاد المضطرين. شكرا. كما تلاحظون سيداتي سادتي، هذه اللجنة هي لجنة من التلاميذ، فهم فرحين جدا من أجل حضور هذا الملتقى، أليس كذلك؟ بصح نيت كنشكروا كل ما الفتيات اللي جاو، وكنمثلوا المؤسسة ديالنا والمدير ديالنا، ونتمناو نكونوا في حسن الظن وتبقى ذكرى خالدة في الأذهان ديالنا ما عمرها ما تنسى. كانت ذكرى رائعة جدا وغتبقى كذلك. نتمناو نكونوا في حسن ديال الظن ديالكم كما كنتوا باغيين، ونمثلوا المدير ديالنا والمؤسسة ديالنا بأحسن صورة. شكرا. Stop.